السلام عليكم، مرحبا طلبتي الأعزاء، محاضرة جديدة Computer Basics. الموضوع لا يزال ال Operating System Windows 10. هذا هو البارت الثالث والأخير، محاضرتنا الرابعة اليوم. معكم Assistant Lecturer هانية محمد صالح، Basic Sciences Department, College of Dentistry, University of Basra. لهذه المحاضرة راح تتضمن creating files and folders, modifying files and folders, and we will study files extensions, what are means, and how to use the recycle bin, and the last things, shut down, sleep, or restart your PCs. Creating files and folders. شو وقت إحنا نحتاج إنه نسوي creation to new files or new folders? When you are using a program, you make new file of Word documents when you are using a Word, Microsoft Office Word, or come up with a new folder to hold all your separate sheets when you are using Excel. فعلى سبيل المثال إنه أنا أحتاج إنه مكان مستودع لحفظ كل ملفاتي اللي هي separate sheets اللي هي ملفات الأكسل سوا بمكان واحد. ففي هذا الحين أنا راح أخلق لي folder وأخليه يحوي كل الفايلات. شو كده أحتاج أخلق فايل؟ من أحتاج item فايل لitem معين كأن يكون فايل Word أو فايل Excel، فايل PowerPoint، فايل فيديوي إلى آخره. Programs usually have the tools for making new files and folders, but you can also create a new file folder directly from an existing folder quite easily by following these steps. راح نشرح الستبس اللي إحنا نقدر نخلق فايل أو folder من folder موجود، شلون راح نخلقهم. بس إحنا داخل كل برنامج من هذه البرامج أكو داخلها من فايل تقدر new وتفتح لك فايل جديد، يعني أكو tools خاصة داخل كل kind of program تسمح لك إنه أنت تسوي creation لفايل أو فايل من الفايلات اللي تنتمي إلى هذا البروجرام. بس إحنا لنفرض عندنا folder ونريد اللي ممكن نتبعها، فنقول إنه إحنا move to the location where you want to put the new file or folder in it. فأنت تختار وين تريد تحط الفايل أو الفولدر، وين راح تخلقه. راح نعطي مثال إنه أنت تفترض إنه أنت تريد تخلق new folder بالpublic documents اللي إحنا قلنا أكو folder، واللي ما حضروا عملي راح يعرفون إنه أكو فولدرات هي default folders، من عندها هذه الفولدرات هي الدوكيومنتس، واحدة من الفولدرات الببليك فولدرز العفو. فلنفرض أن أنت تريد تخلق فايل أو فولدر هناك بهذا المكان، شنو الإجراءات اللي تسويها؟ الخطوات هي كالآتي. قلك روح للفايل اكسبلورر ايكون اللي هو موجود بالتاسك بار، هذه الايكون هذه شكله هذا، روح له وثم انقر على الليفت أو روح للليفت بان العفو، روح للليفت بان راح تلقى أكو شيء اسمه كويك أكسس، كليك على الدوكيومنت، كليك على الدوكيومنت، دائما أقول كليك use the left click. أوكي، فهسه إحنا وين رحنا؟ بالبداية رحنا للفايل اكسبلورر ايكون اللي هو موجود بالتاسك بار، من ينفتح راح تلقون أكو ليفت بان هيجي فتحة قلب باليسار، اختاروا من عند under the quick access أكو فد شيء اسمه documents نقروا عليه. right click on the blank spot، أي مكان بالفضاء موجود باللوكيشن الجديد اللي انت اختاريته اللي هو قلنا على افتراض انه هو documents. right click بالفراغ، then choose the new and pick the kind of file or folder إذا أنت تريد تخلق folder. إذا هسه راح ننطي right click بمكان فارغ بالفضاء، من ننطي right click راح نختار من نروح لنيو
ومن new راح نختار specific kind of file إذا احنا نريد نتبع فد فايل معين، أو نختار أول خيار اللي هو new folder. هاي هي صورة شكل مقطعي من المكان اللي احنا نريد توصلوا له. فمثلا أنا هسه فتحته، هذا هو الفايل اكسبلورر كله، رحت على الكويك اكسس، هذه هي الكويك اكسس، ومن ثم تشوفون هاي هي الكويك اكسس، ومن ثم رحنا على خيار دوكيومنت من عنده، وبالفراغ اللي موجود بالدوكيومنت نقرت رايت كليك، طلع لي نيو، أو طلعت لي هاي القائمة العفو، رحت لنيو. أما أختار فولدر أو أختار وحدة من الإكزيستينج فايلز كايند فايلز اللي هم موجودات بهذه البوب اب ليست. ممكن إنه إحنا نخلق بيها فولدر أو فايل من existing فولدر موجود عندنا، إنه إحنا اللي نفرض داخل فد فولدر معين، وهذا الفولدر أنا أريد بداخله أسوي creation لفولدر أو creation لفايل. تشوفون أكو فد ريبن اللي هو هذا شريط عادة لونه جراي أو يعني سمائي فاتح لونه، فتشوفون بالأعلى أكو فد شي اسمه نيو فولدر، مجرد إنه تنقرون على نيو فولدر راح يخلق لكم فولدر موجود رأسا على المكان، أو إنه تروحون على نيو ايتم وتفتحون هذا الجرار اللي موجود هنا، من نيو ايتم تفتحون هذا الجرار راح تلقون نفس الخيارات اللي طلعت بالبوب اب ليست. إذا احنا اختارنا رايت كليك من سطح المكتب نختار وحدة من عندهم حتى نسوي لنا فايل. فهاي طريقتين إنه احنا نقدر نسوي creation لفايل أو فولدر. هسه إذا إجينا على إنه نريد نسوي modifying على الفايلز أو على الفولدرز، شلون نسوي modifying؟ طبعا بصورة عامة this process is so easy. You can rename, you can delete, cut or copy them by clicking right click. ورا right click راح تظهر لنا المنيو. So menu appears lots of options. واحدة من عندهم rename. So if you want to rename, please select rename, then enter the name that you want, then hit enter. بس تنقرون على enter، أو حتى تنقرون ب any blank spot يعني بالفراغ أو بالفضاء، بس تنقرون راح ياخذ التسمية. To delete select delete. To cut or to احنا قلنا move أو cut نفس العملية، أو or to copy. So you should select cut if you want to move and copy if you want to copy them. Then browse the location, the new location، يعني روح للنيو لوكيشن اللي تردون تنقلوا له أو تنسخوا له الفايل أو الفولدر اللي اختاريتوه. right click بالنيو لوكيشن، رايت كليك بالفضاء أيضا مكان فارغ بي. بعدين شنو راح تسوون؟ تختارون paste، فراح ينزل يعني بالمكان الجديد. روحوا ورايت كليك بالفولدر الجديد ونقروا الخيار paste، راح تلصق سواء كانت منسوخة أو مقصوصة. إذا ردنا نسوي cut أو copy مثلا، أو أي مثلا delete ممكن أيضا لمجموعة من الفايلات سوا at the same time. So before right clicking، يعني قبل ما تسوون right click وتختارون rename or delete العفو أو copy or cut، you should select them. شلون تسوي لهم select؟ إذا كلهم إنه تختارون الكنترول، خيار الكي اللي موجود بالكيبورد عادة يصير أسفل يسار الكيبورد، تختارون تظلون ناقرين عليه وتختارون يا حرف الأي راح يصير selection all selection. بس إذا تردون متفرقات، يعني أنت عندك في 10 فايلات تريد تختار من عندهم لنفترض 5 من هاي الفايلات حتى تسوي لهم copy or cut at the same time. So you should hold down control key اللي موجود بالكيبورد while clicking and selecting the files or the folders that you want to be modified.
ضمن الفايلز أو الفولدرز أي نافذة نفتحها بالجرافيكال يوزر انترفيس بيها بالأعلى 3 علامات اللي هي الإكس وعلامة شبه المربع شكل مربع تقريبا أو مستطيل صغير وعلامة ماينس. شنو هذولي؟ شنو شغلهم؟ يمكن هم معروفات عند الغالبية بس اللي ما يعرفهم لازم أوضحهم. الخيار اللي هو شكل الماينس هذا هو المينيمايز، هذا المينيمايز this one. المينيمايز hides the window but it keeps the application open and is still accessible. فهذا بس يسوي له hide وين ينزله بالتاسك بار، مجرد يخفيه بالتاسك بار ما يغلقه، فقط just hide it. maximize and resize. maximize and resize شنو؟ اثنين يشتغلون واحدة بعكس الثانية، يعني تنقر أول نقرة راح يسوي لها مثلا لنفترض maximize اللي هو allows the user to enlarge a window يعني like a full screen window. أو إنه resize أرجع أنقرها نقرة ثانية تسويها ترجعها على ال previous size اللي كانت بيه اللي هي ممكن تكون ما كانت full screen. هذا فيما يخص هذا الماكسمايز and resize. أما أكبرها أسويها full screen أو أرجعها لحجمها السابق. فيما يخص علامة الإكس اللي هي close allows our user to terminate the window from a program. So terminate means that will end or close the page or the window. بما أنه سوينا creating files and folders عرفنا شلون we should know about files extension. What we mean by files extension يعني امتداد الفايلات. A file extension is a suffix at the end of file name. It comes after a period or a full stop and is usually 2 to 4 characters long. يعني شنو؟ يعني ربما أنتم تلاحظون إنه إذا فتحتوا فايل كان يكون وورد أو باوربوينت إنه بعد يجي اسم الفايل بعدين تجي أكو فد فول ستوب بعدها أكو suffix اللي هي لاحقة متكونة من حرفين 3 أو 4 حروف. هذه هي file extension. File extensions are used by the operating system to identify what apps are associated with what file types. In other words, what app opens when you double-click the file. When you, for example, double-click on the Word document, so Microsoft Office Word will open. So حتى نعرف إنه هذا الفايل أي برنامج أو مو إحنا نعرف حتى الأوبريتنج سيستم يعرف إنه من يجي على هذا الفايل المعين شنو راح يفتح يا أبليكيشن هو اللي راح يشغله. يعني من أروح أفتح MP3 فأنا ويقرأ إنه .mp3 فهو راح يستعد إنه يفتح إحدى مشغلات الأوديو. إذا هو لنفرض JPG إذا هي صورة فراح تفتح إحدى الابليكيشنز الخاصة بالصور وغيرها من خلينا نقول أنواع البرامج. إذا هاي السفكس موجودة at the end of each file name حتى تعلم أو تربط operating system يقدر يربط هذا kind of file associated program أو application اللي هي عائدة إليه. وكذلك تفيدنا file extensions إنه فرضاً إنه إحنا شفنا فد فايل كان يكون فايل PDF على سبيل المثال. So we can know is it a really PDF or is just some malicious executable file يعني من إحدى الفايلات اللي هي تصير كأن يكون فيروس أو هي فد فايل دخيل أو فايل مو هو الفايل الأصلي. فحتى إحنا نشوف إحنا بالأصلي لو إحنا fake one. أوكي. فإذا كان هو هاي اللاحقة is PDF على سبيل المثال فهو أكيد PDF. بس عادة الفيك
أو خلينا نقول المضروبة اللي هي الفايلات المضروبة، عادة ما ممكن إنه تصير السفكس مالتها اللاحقة أو الإكستنشن أيضا مثلا PDF، إلا بعد هو يعني ما أعرف طريقة ما يريد يوهمك بحيث إنه يستفيد من إخفاء الأوبريتنج سيستم للإكستنشنز. بهاي الطريقة يقدر يوهم الناس بحيث عبالها فايل PDF صحيح وتفتحه ويطلع فد فايل فيك أو يضرب الحاسبة. A file extension you are looking at the recent file on your computer. عادة راح يصير أكو فد suffix لاحقة كأن تكون .txt .cps .csv عفوا .docs xlx أو غيرها من السفكسز اللي هي الفايل extensions. بس احنا عادة تكون قلنا على الويندوز 10 ما موجودة أو غير ظاهرة، فإذا ردنا نظهرها نتبع الطريقة الآتي. نروح على فايل اكسبلورر ويندو اللي هو موجود مثلا بالتاسك بار، just head to view يعني بالأعلى مالته راح تشوفون أكو فايل وما أعرف وراه شنو، وراه view. نروح ننقر على view، ورا view نختار options اللي هي موجودة أعتقد بالأخير كلمة options، ومن options راح ياخذني إلى فد شيء اسمه folder options. بعدين راح أختار أفعل أو أشيل التك من hide extensions for non-file types. هذا راح تشوفوا التشيك بوكس راح ظهر عندكم هنا، إذا تك أكو نقروا عليه مرة ثانية وشيلوا التك من عنده، لأن هذا التك من يصير موجود هنا will hide the extensions. أوكي، فهسه إحنا وين راح نحكي مرة ثانية؟ نروح على الفايل اكسبلورر، ومن فايل اكسبلورر ننقر على view، من view راح تظهر لي options، ومن options view راح options، ومن options change file and folder أو العفو change folder and search options. راح يطلع هذا الخيار اللي هو هذا file options. بعدها يتكون من general و view search، نقروا على view، من view راح تظهر لكم هاي النافذة موجودة أصلا كلها، تنزلون شوي تسحبون هاي اللي تحت راح تلقون هاي عادة بها تك، نقروها نقرة ثانية حتى ينشال التك من الهايد extension then hit OK. راح تقوم تطلع لكم الفايلات كلها وياها الاكستنشن مالتها حتى تثبتون انه هذا الكايند اوف extension. انا طرحت هذا الموضوع حتى تعرفون اولا شنو معناه شنو فايدته، لانه مستقبلا ممكن انه راح نحكي نقول احنا فايل الوورد هيج الاكستنشن مالته، فايل اكسل هيج اكستنشن مالته، حتى تعرفون معناه وتعرفون. How to use the recycle bin. The empty recycle bin شكلها بهذا الشكل، and the full one أو اللي تحوي على فايلات will be like this. The recycle bin, that the waste basket icon on your desktop, works much like a real recycle bin. يعني شغلها فعلا هو مثل الويست باسكت اللي موجودة عندنا بغرفنا وببيوتنا اللي هي سلة النفايات. فائدتها it lets you to retrieve the discarded files or folders you thought that you have or you had never needed. مثلا هذه الفايلات احنا نحذفها على انه احنا نقول انه ما نريدها، بس هي تضمن حقك بالرجوع إلها، انه فرضا انت حذفتها بس كان حذفك اما accidentally او في وقت ما حسيت انه انت ما تريدها، هي ما راح تحذفها حذف نهائي، راح تحتفظ بها الريسايكل بن فترة من الوقت لحين انه انت تقدر تعالج الموضوع وترجع ترجعها بمكانها. You can dump a file or folder for example into the recycle bin in either of these ways. أما إنه simply right click when على ال unwanted item and choose delete from the pop-up menu. تطلع لنا ال pop-up menu نختار right click delete فتروح. بس الويندوز طبعا should ask you if you are sure you want to delete، اختار yes إذا أنت فعلا كنت تريد إنه تتخلص منها. راح تروح وين؟ للريسايكل بن. أو أنت إذا كنت في سطح المكتب just hold and يعني drag
إنه نذبها بالريسايكل بن، بس نسحبها ونظل ناقرين عليها إذا كانت فولدر أو الفايل على سطح المكتب، بس نظل لازميها ونذبها بالريسايكل بن. For a quick deletion we can click the unwanted object، يعني ننقر على ال unwanted object اللي نريد نحذفه سواء فايل أو folder. Then we can hit the delete key اللي موجود عندك بالكيبورد. Want something back؟ نرجع مسحته بالغلط أو رجع تذكرت في شيء أنت تريده، double click on the recycle bin icon to see the recently deleted items، الآيتمات اللي حذفتها قبل فترة. فتقدر رايت كليك على أي آيتم أنت رايده وتختار restore، أو موجودة كذلك بالربن إنه أنت you can restore the selected items، الآيتمات اللي موجودة. And you can return the item that you wanted، a precious item يعني أشياء اللي أنت تريدها فعلا تريد ترجع تقتنيها اللي غنية وعزيزة عليك. أنا افترضت وتذكرت، ارجع على الريسايكل بن ورجعها، سوي لها ريستور، ومن راح يصير لها ريستور راح ترجع ب the same spot where you deleted it، نفس المكان اللي انحذفت منه راح ترجع له. طبعا هذه المعلومات أغلبها راح نذكرها أو ذكرناها عند الجروبات اللي أخذت عملي بالمختبر، بس لكونها غير مكتوبة أو مدونة بمكان، فحتى وخصوصا للطلبة اللي ما ماخذين حاسبات أو ما مطبقين حاسبات من قبل، ردتها تكون مدونة حتى يقدر يتبع الخطوات، أما بفيديو اللاب أو من خلال اللكتشر يقدر أيضا يتبع الخطوات. To delete something permanently، بعد حذف نهائي، هذا كل الحذف اللي كنا نحكي عنه هو حذف temporarily وقتي. If you want to delete something permanently just delete it from the inside the recycle bin، يعني من داخل الريسايكل بن نسوي له delete، أو إنه إحنا نمسح الريسايكل بن كلها نفرغها، فرايت كليك على الأيقونة مالت الريسايكل بن ونسوي empty recycle bin، أو من داخل الريسايكل bin there is an icon said empty not restore empty the recycle bin، فراح تفرغ الريسايكل bin بالكامل، وحذف هذه الفايلات والفولدرات حيكون نهائي ما تقدر ترجع له. Just in case if the recycle bin is filled up the older files هي اللي راح permanently removed أولا، يعني إذا هي filled up وأنت بعدك تريد تحط لها أو تحذف فايلات فتروح لها وين شلون راح تعالج الموضوع؟ راح تمسح the oldest file مسح نهائي، فراح تروح حتى تفرغ شنو a space for newly deleted items. شفنا إنه من الضروري إنه نثبت شلون تسوون shut down، شلون تسوون sleep، أو شلون تسوون restart to your PCs. راح أبدي ويا الشت داون. بالنسبة للشت داون هو غلق نهائي، يعني راح تغلق جميع الابليكيشنز المفتوحة عندك وتطفى الحاسبة زيرو باور. اوكي، بالويندوز 10 مجرد انه تروح لستارت بوتن، تنقر على ستارت بوتن، في اعلى ستارت بوتن وهي حكيتها بالمحاضرة السابقة، اعلى الستارت بوتن there is a power options or power button، من تنقر عليه راح تظهر لك a power option، اختار shut down if you want to shut down، اختار sleep if you want the computer just sleep، and if you want to restart your computer so choose restart. يعني الأوبشنات هي ثلاثة، من تنقر على start button then power button، روح على shut down إذا تريد تغلق الحاسبة غلق نهائي، روح على restart إذا تريد تعيد تشغيلها، وروح على sleep if you wanted to sleep your PC. شنو يعني sleep؟ While you sleep your PC will uses a very little power. هناك راح يصير الاستهلاك الطاقة اقتصادي جدا، كلش استهلاك بطيء للطاقة، إضافة إلى أنه your PC will start up faster. يعني أنت شنو start up faster؟ يعني أنت إذا كنت حاسبة مسوي لها shut down غالقيها مطفاية، نجي ندوس على الباور بutton اللي هو موجود بالكيبورد،
ننقر عليه راح تبدي تشتغل الحاسبة، بس الستارت اب مالتها ما راح يكون بسرعة الستارت اب اللي جاي من ورا السليب، لأن السليب أصلا هي ما مطفية انطفاء تام، وعليه راح تكون ميزاتها إنه هي تستخدم طاقة أقل، start up faster، راح تنهض بصورة أسرع and you are instantly back to where you left off. شنو عفته؟ راح ترجع تلقاه موجود. شنو applications مفتوحات؟ راح ترجع تلقاهم مفتوحات. وطبعا إنه السليب فد شي إنه أنت تستخدمه إنه بس إذا أنت رايح في بريك، يعني إذا إحنا مثلا رايحين بس إنه صارت عندنا شغلة أو رحنا ناخذ كوفي أو just to take a rest. إذا كنت رايح فد ساعة نص ساعة وترجع لها الحاسبة، سويها بوضع سليب وارجع لها بدون أن تطفي إذا كنت أنت عندك شغل. إضافة إلى ذلك، لنفرض إنه أنتوا طولتوا على الحاسبة والباور مالتها كان أكو يعني شوية طاقة بالباتري والباتري خلص، ف don't worry about your files، لأنه السيستم راح يسيف كل شغلك، ما راح تروح التحديثات اللي كنت محدثها راح يسيفها وثم يغلقها وثم يسوي لنفسه شت داون. أوكي، أو تنطفي الحاسبة بهالشكل، بس ما راح تفقدون أي شيء من البيانات اللي أنتوا كنتوا فاتحينها أو الابليكيشنز اللي كنتوا فاتحيها. هاي هي أهم 3 خيارات موجودة ب after we click on the power button. This is 3 options we can select from. خلاصة محاضرتنا كانت تحدثنا عن creating files and folders, how to create files and folders by 2 ways. In addition, modifying files and folders, how to cut, copy, or rename files or folders. We were speaking about files extensions, the definition, and the importance of them. How to use the recycle bin in case of we want to restore, we want to permanently delete items or empty recycle bin, or even restore all items and return them back to the original locations. Shut down, sleep, or restart our PCs. That was the last slide of our lecture, and this is the end of operating system Windows 10. I hope all things were really clear for you, and I'm ready. This is the references that I based on when I'm preparing my lecture, and any question, please do not be hesitated. Send me an email or ask me in the interactive lecture on Tuesday morning. Thank you.